أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمد الله حمد الشاكرين ونعوذ به ونؤوب إليه أوبى المستغفرين الراجين عفوه وغفرانه. فاللهم ارض عنا يا رب العالمين واغفر لنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الإخوة الأكارم الأفاضل، مرحبا بكم في هذا اللقاء المتجدد دوما ودائما حول دروس ومحاضرات الإدارة الذاتية. اليوم نتكلم عن موضوع جد مهم جدا، وليس معنى كلمة مهم أنه يعني مهم في الدراسة لنا لكي درجات وغير الدرجات، لا، هو مهم لنا في الحياة. يعني هذا الموضوع تحت عنوان الإيجابية. يعني كلنا، ليس أنا ولا أنتم ولا هذا ولا ذا ولا هذه ولا تلك فقط، كلنا نمر بظروف صعبة في حياتنا، وكما قلنا قبل ذلك الحياة لا تسير على وتيرة واحدة، وكما يقولون دوام الحال من المحال. عندما يمر الإنسان بموقف ما في حياته، هنا يظهر معدن الإنسان، وهنا تظهر حقيقة الإنسان وأصل الإنسان. الناس يختلفون، هذه يعني سنة الله في الكون وسنة الله في خلقه. منهم الإنسان الإيجابي الذي يفسر هذا التغير وهذه المشكلات التي تقابله في حياته، يأخذها بمحمل إيجابي، ويستطيع أن يقف أمام رياح التغير، ويستطيع أن يقف أمام أي مشكلة تقابله، يتجاوز المحنة ويحول بأسلوبه المرن في الحياة المحنة إلى منحة. فكلنا يعني يمر بمشاكل، ربما يعني يفقد عزيزا عليه، ربما لا يوفق في تجارة من التجارات من العمل، ربما لا يوفق في مشروع كان يأمل ويأمل أن يكون يعني مثلا هذا المشروع له في حياته مهم. فهذه تطلعات الإنسان، والإنسان ينسى، ومهما تذكر فيه ينسى، هذه طبيعة الإنسان. حتى أن الشاعر يقول: ما سمي الإنسان إلا لنسيه، ولا القلب إلا أن يتقلب. القلوب تتقلب، والإنسان سمي الإنسان لنسيه. وحتى انظر إلى كلمة الإنسان تجد الإنسان هي كلمة النسيان، يعني نفس الحروف، الإنسان الألف واللام تقلب معها تجد النسيان. وحتى السيدة مريم تقول: يا ليتني كنت نسيا منسيا. وقالوا النسي هو التراب وهو الأصل، والإنسان خلق من التراب، وأصله ينساه ويمشي عليه ليل نهار بكبريائه وبجبروته وبتجبره، وينسى أنه من هذا النسي المنسي. فالحياة تريد منا أن نكون إيجابيين. نريد أن نتعرف اليوم عن معنى الإيجابية. ما معنى الإيجابية؟ نريد من حضراتكم أن تشاركوا معي في هذا المعنى. ما معنى إيجابية يا حضرات؟ ما معنى أن تكون إيجابيا؟ يعني ما معنى؟ تفضل. التفاؤل، ينظر إلى الحياة بتفاؤل. الأمور في الحياة وقعت وتقع، ولا بد أن نتعايش معها ونقبلها. نتعايش مع الحياة ونقبل الحياة على قانونها. فقطار الحياة يسير، وكل واحد منا ينزل في محطة مقدرة له. لذلك كما يقولون: بيك ماشية ومن غيرك ماشية. فيعني اعتني بنفسك،
تكير، شوف نفسك، يعني شوف نفسك أين أنت وما مصيرك. حتى عندما نتكلم مع يعني بعض الناس نقول له يعني إيه، يوما ما التقينا ويوما ما سنفترق، وجئنا من بطون أمهاتنا فرادى ونعود إلى يعني اللحود فرادى، ونقف ونحاسب أمام ربنا فرادى. فكل واحد المسألة أصبحت المسألة شخصية، يعني موضوعك موضوع شخصي بنسبة 100%. فلماذا أقول هذا الكلام كله؟ حتى إنسان يأخذ جرعة بأن يصبح إيجابي. الحياة التي يعيشها لابد أن يعيشها بشكل إيجابي. طيب تعالوا نقف عند بعض المفاهيم والمعاني. ما معنى الإيجابية؟ قالوا اسم جامع لعدة معاني، ليس لمعنى واحد. من هذه المعاني اقرأ يا محمد. الإيجابية اسم جامع لعدة معاني. لعدة معان. منها أول هذه المعاني الشعور بالمسؤولية. الشعور بالمسؤولية. والفاعلية وهي الهمة. إنسان يكون عنده همة. ما معنى يكون عنده همة؟ يعني لا يكون متكاسلا كسول نايم، لا، يكون عنده همة عالية، كلف بعمل يقوم به ويهتم به، لا يتكاسل. هنا يكون إنسان إيجابي. عليكم السلام. أن يكون يعني يؤدي ما عليه بهمة، باهتمام، بحساسية، بشعور بالمسؤولية. يعني أنت إذا كان عندك إحساس بالمسؤولية وشعور بالمسؤولية لا تستطيع أن تنام الليل، لا تستطيع أن تنام الليل. لذلك دائما الإنسان يذكر نفسه بما عليه وبما واجب عليه. وذكر فإن الذكر إيه؟ وذكر فإن الذكر تنفع مين؟ ما معنى المؤمنين هنا؟ المؤمنين هم الذين آمنوا بالله فقط؟ لا، المؤمن بقضيته. خذ بمفاهيم أعلى، وسع المدارك. لا يقصد بالمؤمن هنا فقط المؤمن بربه، ما هناك واحد مؤمن بربه وبرسوله صلى الله عليه وسلم، لكن نايم على روحه متكاسل وليس عنده إحساس بالمسؤولية. لكن الإيمان هنا بمفهومها الواسع أن يكون عنده إيمان بالقضية التي هو مكلف بها. يعني القضية ليست قضية لا أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله فقط كقول فقط، ونملأ به أفواهنا ونصدع به رؤوسنا ولا نفعل به شيئا، وننام الليل وكأن لم تكن هناك مسؤولية مكلفين بها أبدا. لا، الإيمان بالقضية التي أنت مكلف بها. حتى النبي صلى الله عليه وسلم عندما كلف بالرسالة وكلف بالدعوة يتعب نفسه وهنا. الله قال له: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تمام؟ وبالتالي هنا الهمة العالية والتحرك للإنتاج والبذل. هل كل الناس الذين يكلفون بأعمال وبأشياء يفعلونها بنفس الهمة والنشاط؟ لا. بعض الناس انتهينا من صفحة من المناقشة الصفية وفي اليوم الثاني أرسلوا الورقة مباشرة، وبعض الناس إلى الآن ما زلنا نتسول منهم حتى يرسلوا الأوراق. بعض الفتيات حتى البنين وحتى الفتيات عندما قلنا ورقة بحثية في الحضارة الإسلامية قبل أن يأتي الموعد كان البحث أرسل، وهناك بعض الفتيات إلى الآن لم ترسل. حتى اليوم قلت لهم 0 مكعب لمن لم ترسل خلال 24 ساعة، يبقى عندي طالبة أو طالبتان. هكذا همة.
الإيمان بالقضية، الإيمان بالمسؤولية، الشعور بالمسؤولية. صح ولا لا؟ هذه إيجابية، موجب إنسان عنده إيجابية، عنده حركة، عنده نشاط، عنده إنتاج. الإيجابية الإلزام والالتزام. الإلزام يعني تلزم الناس بالصح وتلزم نفسك بالصح، الالتزام هنا له معنيان يا شباب. هناك كل واحد منا عنده التزامان أخلاقي، التزام خلقي، والتزام مهني. يعني أنا كأستاذ لي التزام أخلاقي والتزام مهني. بمعنى يعني إيه التزام أخلاقي؟ التزام أخلاقي يعني أنا رجل في سن معين، في كذا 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 كذا، ألتزم من الناحية الأخلاقية بما يوازي قيمتي في عيون الناس، وفي علاقتي مع الله، وعلاقتي مع نفسي، وعلاقتي مع غيري من الناس. هذا الالتزام الأخلاقي. الالتزام الأخلاقي. أنت لك التزام أخلاقي. يعني إيه التزام أخلاقي؟ يعني يشار إليك بأنك طالب في الدراسات الإسلامية. يعني طالب الدراسات الإسلامية له شكل وطعم ومضمون. عندما تتمسك بهذا المضمون الداخلي لك والشكل الخارجي، هو أنك طالب ملتزم تدرس العلم الشرعي كذا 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 كذا، هناك عدة بنود وضوابط ومعايير عليك. هذا اسمه التزام أخلاقي. الالتزام المهني بالنسبة لي أنا الالتزام في مهنتي، أن يكون عندي صدق مع نفسي، أن أكون صادق مع طلابي، أن أكون صادق في عملي، لا أتأخر عن عملي، ألتزم الأمانة والموضوعية وإلى آخره. يعني احترامي. أنت عندما تكون معين في وظيفة عليك التزام مهنة. معايا طلحة؟ التزام مهني يعني مرتبط بالمهنة التي أنت بها. طيب أنا طالب عليه التزام مهني؟ لا، عليك التزام بالمسؤولية التي عليك. الأسرة الآن تنتظر منك، ما الذي تنتظره منك الأسرة؟ تنتظر منك التفوق. قل أنت للوالد أريد 500 درهم لكذا كذا قبل أن تكمل، تفضل. ربما البعض لا يسأل لماذا تريد، تفضل. فالالتزام المهني عليك، مهنتك أنت الآن طالب، ما هي الأشياء المطلوبة مني عاطف كطالب؟ مطلوب مني 1 2 3 4 5 10 التزم بها. هذا التزام مهني وأخلاقي. تمام؟ أيضا تعني أن يوجب المرء على نفسه ما ليس بواجب. ما معنى؟ يعني تكلف نفسك، تجتهد. صحيح ماشي، مش مشكلة، اللي ممكن الذي لا ينتهي اليوم ينتهي غدا. لا، هذه روح تكاسل. إنسان يسوف، إنسان متكاسل، متخاذل، متباطئ. تمام؟ ينقل الأعمال إلى غد. لا، إنسان إيجابي. يعني النهاردة ما المطلوب عندي؟ هكذا أنتهي منه، ما دام لم لا توجد معوقات. أنا في صحة جيدة الحمد لله، أستطيع أن أفعل خلاص أتحرك. حب الارتقاء إلى المعالي، هذا أيضا إيجابي. أنت يوسف يسأل نفسه السؤال: أنا عندما أتخرج من جامعة جميرة في الدراسات الإسلامية، هل أنا الوحيد اللي في العالم كله يكون معه بكالوريوس العلوم الإسلامية؟ أبدا، في ملايين، في آلاف مؤلفة. صح ولا لا؟ لا، أنا أريد أن أرتقي أكثر. طب ماذا أفعل؟ أدرس كذا. لي صديق في جامعة الأزهر، دكتور، صديق عزيز جدا علي، ويعني طبعا في مصر وسافرنا معا إلى باكستان هنا في مؤتمرات، وسافرنا دول كثيرة معا. فأمس أتحدث معه فقال: أنا أقول له: ما أخبارك
إيه ما الجديد عندك؟ قال أنا أخذ دبلومة. دبلومة في ماذا؟ قال في الإدارة وكذا كذا، في كلية الاقتصاد والعلوم السياسية. رجل أستاذ في جامعة الأزهر، يدرس للطلاب كما أدرس لكم، ويأخذ دبلومة أخرى في شيء آخر، ولكي يأخذ بعدها ماجستير ودكتوراه في أشياء أخرى. إيجابي. رجل إيه؟ إذا قلت له لماذا ما هذه القصة؟ والله عينك على الكرسي الكبير، أضحك أمزح معاه. قال لا، أنا أريد أن يعني يكون عندي معلومات تمام في العمل الإداري. يعني الإنسان عنده رغبة يطور من إمكانياته، من صح ولا لا؟ الإنسان يطور من نفسه، يزود من معارفه ومن في الدراسات. أنت عندما تنتهي وتحصل وتكون خطيب وإمام في المسجد، المانع تأخذ بكالوريوس آخر أو تعمل ماجستير أو تعمل دراسات أخرى تنمي من مستواك، صح ولا لا؟ يعني إنسان إيجابي بغض النظر عن أي شيء. أنا هذا الكلام يا حضرات أقوله لكم لإيه؟ لأحفز فيك، أحفز فيك النشاط، لا لأتكلم عن نفسي ولا أحكي عن أصدقائي، ولكن أحكي لكم. إنسان يكون إيجابي. لا تعتقد ولا تضع المال أمامك عقبة في يوم من الأيام. تقول لا أنا رجل فقير وما معيش فلوس ولا المال. لا لا لا، المال يأتي ويذهب. من الذي يأتي بالمال؟ هل المال يأتي بالناس أم الناس هم الذين يأتون بالمال؟ مين اللي بيجيب الفلوس؟ الفلوس يجيبك ولا يجيبك الفلوس؟ ولا أنت اللي تجيب الفلوس؟ أنت اللي تجيبها، صح ولا لا؟ عادي عادي. إياك في يوم من الأيام تقول أنا رجل فقير. الفقير هو الذي كسر ظهره ونام على الأرض لا يستطيع أن يتحرك، وكسر العمود الفقري له ونام على الأرض، حتى وهو نايم يقول يا الله، يعني يستدعي ويطلب معونة مين؟ الله. بعض الناس عندما ينام ويقول أنتظر الموت، يموت قبل أن يموت، وبالتالي يأتي إليه الإيه؟ الموت. لكن هناك بعض الناس عنده أمل ورغبة في الحياة، وهو على فراش الموت يفكر في أنه سيعيش كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: واعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، كأنك تعيش طول العمر. أنا أعيش 1,000,000 سنة. تمام. واعمل لدنياك واعمل لآخرتك كأنك تموت إيه؟ غدا. هذا حديث؟ طيب تأكد لي منه، ربما يكون أنا أخطأت، حتى ولو كان قولا مأثورا في الحياة، وهو من تجارب الحياة، صح ولا لا؟ الإنسان يكون عنده إيجابية، يحب الخير للناس، الذي يشغل نفسه بالناس كثيرا يتعب. هذه أيضا صورة من صور عدم الإيجابية في الحياة. دائما شاغل الناس، شاغل نفسك بالناس. هذا أثر عن عبد الله بن عمرو بن العاص. تمام. تفضل حبيبي. فدائما واحد يقول لك الناس والناس والناس، الناس يقولوا الناس يعيلوا، ولا حد فاكرك من الناس أصلا. شاغل نفسك بالناس. الناس هيقولوا الدكتور عاطف، ما يقول اللي يقول. المهم أنك هل أنت صح أم خطأ؟ يعني هل أنت صح؟ مساحتك مع ربك ومساحتك مع نفسك ومساحتك مع الناس، هل أنت صح ولا خطأ؟ لا تترك وتشغل عقلك بالناس كثيرا. حب التغيير نحو الأفضل. دائما الذين يسعون إلى الأفضل عدد أقل من الناس ولا أكثر من الناس؟ أقل، صح ولا لا؟ الذين يطلبون التغيير في المجتمعات والتغيير في التنظيمات عند الناس قلة ولا كثرة؟ قلة، صح ولا لا؟ قلة. كن أنت من هذه القلة الذين يعني يبحثون عن أن يغير نفسه حتى على الأقل.
غير نفسك. لذلك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. ليه؟ لماذا هذا حديث؟ صح يا شيخ؟ وليسعك ايه؟ بيتك. يسعك بيتك يعني ايه؟ يعني اقفل على نفسي البيت عندي وانام في البيت ومدد واقول وليسعك بيتك، ولا ما المقصود بمعنى وليسعك بيتك؟ ناخدها من الجانب الايجابي. يعني الانسان يبدا بالدائره الصغيره، هي دائره الاسره. وقت الفتن شيخ. نعم، وقت الفتن. وقت الفتنه، عندما تكون هناك فتنه، يعني اللهم يا رب قنا شرور الفتن يا رب العالمين، ما ظهر منها وما بطن، واحفظنا واحفظ بلادنا وبلاد جميع المسلمين يا رب العالمين. عندما الإنسان يكون في موقف من هذه المواقف، اقفل على نفسك الباب واقعد في البيت. هذا المعنى ظاهري للكلام، صح ولا لا؟ هذا معنى من المعاني. ومعنى أيضا من المعاني أن الإنسان يبدأ بتصحيح الدائرة الصغيرة عنده، هي البيت. فأنا لما أصلح نفسي وانت تصلح نفسك وانت تصلح نفسك، هيبدأ المجتمع ايه؟ ينصلح. طيب انا صلحت نفسي وزوجتي، هم اقرب الناس اللي حواليا، اقرب الناس اللي في البيت. وليسعك ايه؟ بيتك. مين بيتي دول؟ معايا انا لوحدي ولا زوجتي معايا؟ زوجتي. طيب وابنائي وبناتي، وتبدأ الدائرة توسع، وشوية أولاد عمي وأولاد خالي وأولاد عمومتي، كل واحد منا يلم نفسه وظبط أموره، تمام؟ والمعوج ينعدل. هذا اسمه إيه؟ وليسعك بيتك. مش اقفل على روحك الباب واقعد ونام في البيت وتغطى بالبطانية وتقول أنا وليسعك بيتك. ويسعك بيتك يعني أنام في البيت ومدد وما أعملش أي شيء خالص؟ لا، يكون إيجابي مع نفسي وأغير من نفسي ومن طريق تفكيري ومن سلبياتي أحولها لإيجابيات، وأخذ الحياة بمحمل حسن وبمحمل إيجابي. رفض الاستسلام وعدم اختلاق المبررات للقعود والتخاذل، هذا كله إيجابيات، هذا كله معاني للإيجابيات. لا تستسلم للظروف. واحد يقول لك أنا ما معيش فلوس، أنا ما معيش فلوس، وأنا ما معيش فلوس، كل هيتنا ما معناش فلوس. مثلا واحد يقول لك أنا مفلس ما عندي، في واحد يعلن إفلاسه بعد المليون، عنده لما يكون رصيده في البنك $1,000,000 يقول لك أنا مفلس. وواحد تاني يقول أنا مفلس يعني معناه إن جيبه ما فيهوش جنيه، ما فيهوش درهم، تمام؟ لكن المفلس كما الحديث الشريف، أتدرون من المفلس؟ قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا إيه؟ ولا متاع. في رواية أخرى ولا متاع، تمام؟ المفلس اللي هذا المنظور المادي الاقتصادي، لكن المفلس من حاجة تانية. والمفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. طيب، لكن النبي صلى الله عليه وسلم صحح المفهوم أو وسع المفهوم كما يمكن أن يجب أن نقول. وسع المفهوم. المفلس من يأتي يوم القيامة وقد شتم هذا صح، فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، وبعدين وتفنى حسناته وتبقى السيئات فتطرح عليه فيكبر. هذا هو المفلس، مش قضية فلوس. فالمفلس يعني معناه المفلس ده اللي خلاص اللي عقله تفكيره فلس. ولنا أيضا في سيرة صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، عندما جاء الصحابي، قولوا لي الصحابي الذي كان المشهور بالتجارة والزبير بن العوام، صح؟ عندما هاجر إلى مكة إلى المدينة، عبد الرحمن بن عوف، تمام؟ فقال فالذي كان أخاه من قال له إن لي زوجتان وإن لي كذا وإن لي كذا وأريد أن أعطيك نصف ما عندي. قال بارك الله لك في مالك وفي أهلك، لكن أرني السوق. فين السوق؟ أنا يا رجل تاجر عفوف عنده عفة، ليس عنده ندالة وإنسان نزيه.
قال له بارك الله لك في مالك وفي أهلك وفي أهل بيتك. صح ولا لا؟ طب وانت ولا يريد نقود ولا يريد نساء ولا يريد طعام ولا يريد شيء. شكرا بارك الله فيك. الصبح وريني السوق، فين السوق؟ يذهب إلى السوق. إنسان إيجابي ولا لا؟ ولا من دروش بس عامل لي لحية طولها مترين ونام في البيت عنده ويأكل ويشرب وبارك الله فيك يا أخي فلان وبارك الله فيك يا أخي فلان ونايم زي التيس عنده في البيت. لا، قالوا لا، أرني السوق.